الو، طلعتوا من المستشفى لو لا؟ لك وين صرتوا؟ لك لا جاي من بصره كان وصلتوا، يا ازدحام. هو شلون ابو الهيل؟ قلت له سوق مثل الاوادم بس ما يسمع كلام. وصلتوا؟ يلا تعالوا منتظركم بالباب اني. يلا في امان الله. ها اخويا ابو حسين، خيرك؟ بس لا مسوي لك مكسورة بالدوام، متحارش لك بوحده؟ انت ليش ما تحترم نفسك؟ لك انت شايف عليه تحكيها هيك. مو اشوفك قلق، خيرك؟ احكي لي. ابو الهيل مسوي حادث. لا، وين راح تسووها؟ بالحسينيه لو چادر؟ لك ما مات ما مات، فال الله ولا فالك. اي زين سووا، كل الزين ما قالوا لك مات، خافوا عليك من الصدمة. خويا اذا نويتوا چادر ترى الطبخ ببيتي، ها ازعل والله. لك بابا انت ما تخلينا نبرد السيارة بباب بيتك. اشتعلوا عشيرتك، سمعوني صوتك وشو ما بي. اي تقول لي سمعوني صوته، مو وقعت القلبي والله، وقعت القلبي. الف الحمد لله والشكر، الف الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. مو انا هم قلت الموت ياخذ بس الزين. لك انت شايف علينا ابو الهيل؟ ما شايف عليه شيء، يعني ما اقول لك مثلا اخوك عار او شيء، لا مو هذا قصدي، انا يعني ما اريد اسيء له، خاف يخونني التعبير. انت بقى التعبير؟ انا اقصد اخوك ملطلط. لا حول ولا قوة. اي والله، ومو صوجه، صوج العار اللي علمه على الاطلاط، مشتري له سيارة بثلاث شدات زين تسوى راسه وراس عشيرته، وهو يفتر بيها 24 ساعة ويبطنش بالمنطقة. بس قل لي شلون يشوف بالمراية؟ شلون يشوف بالمراية؟ هو تارس الجامه الورا كلها دباديب، صاير لي رومانسي. انت شريكه؟ والكاتني كاتب رقمه على السيارة، لك ادري اسعاف خو ما اسعاف، لا ومرجع لي الكشن اللي ورا، لك شنو نام بعد، نام وسوق، احلم احلم ده السوق. استغفر الله يا ربي، صدق على طار السيارة خو ما تاذت، ايش قالوا لك؟ صارت قوطيه. يلا يا معود، اهم شيء سلامته، يقول لك بالقزيز ولا بالعزيز. عمي السيارة لا تشيلها، مهاني شاريها. لا اعرف احرقها وتصير فحم وانطيك اياها. طبعا تحرقها، قابل تعبان بيها. قالها حج رضي والله، قالها فلوس الحرام ما تدوم. ذول اهلك؟ حبيبي حبيبي حبيبي. حل، اي والله حل. السلام عليكم. عليكم السلام اغاتي. اخوي السلام لله. اخويا ما اعرفك، ارتاحيت هسه ابو الهيل؟ ارتاحيت؟ 24 ساعة بطن يم الثانوية مال البنات، هي هاي نتائج الاطلاط، هي هذا الاطلاط شي يخلف. اخ ايدي يابا. اخوي الحمد لله والشكر على سلامته. هذا اخوك المخطط يقول هو العايل هو الغلطان، بس اني يعني راح اسحب الدعوة واتنازل عليها لان احنا ما ناخذ تعويض. رحم الله والديك، والله انت اصيل وذهب. الحمد لله والشكر، فدوى الحديد. اقول لك اخوي مع احتراماتي لك، انت جبان. ليش خوي؟ صدق كذب، تذب سويتك عليهم خل يجيبوا لك وحده zero. لا حبيبي مو احنا ما ناخذ تعويض، يعني فدوى الحديد. لك بابا اخوهم الكبير ضربني راشدي، فصلتهم 10 ملايين. ها وانطوك؟ طبعا انطوني غصبا على شواربهم، شنو هي؟ يعني انا قلت خاف ما عندهم، خاف يعني. لك شنو ما عندك عشيره تطالب بيك؟ لا شلون قابل مقطم؟ هسه سيارتك وين سيارتك؟ سيارتي بالتصليح. ايش قد يراد لها؟ بال1000 دولار. مين لك انت 1000 دولار؟ والله ما عندي، على قد الراتب. يابا انت شعليك، خليه يروح. يابا شنو خليه يروح؟ الولد خطيه، تستغلون العالم انتو. لا هي مو شغله استغلال حبيبي، بس يعني انا قلت خاف ما عندهم واحد يشيلها عن الثاني يعني. هسه اليوم مرتك تريد تتخم، تروح يم اختها يم خالتها يم الحفافه، بيش تتخم؟ بيش تروح؟ اخوي بس شوي احترم نفسك، يعني تتخم شنو؟ يعني قصدي تطلع تروح؟ استغفر الله العظيم، اي تقضيها تاكسيات. رحم الله والديك يا غاتي، والله العظيم انت ذهب. والديك الحمد زين لله. تاكسيات منا الاسبوع راح تظل السيارة بالتصليح، شلون انت؟ هاي شو اسوي؟ ما تقول لي شو اسوي؟ هاي تاكسيات. عمي تعال تعال، فوت جوا، فوت جوا، سوي طريق طريق. لك يا طريق وين يروح؟ غدي لي الولد هسه، غديه. لا قوة الا بالله، الولد عنده شغل ويريد يروح، عوفه. هسه كلاص مي ما جاب لك. شنو اتراجع؟ اي طبعا تراجع بابا، لك الله العالم. يخليك حبيبي، شنو انت زعطوط لا تراجع حبيبي، بكلمتك مو شنو؟ زعطوط لا تتجاوز. بابا هسه. لا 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 مو يهزك بحكايتين لا اخي. حبيبي يلا انتوا عايلين يلا علي. نترخص اعوفكم، يلا ثمان الله ودعناكم حبيبي. متجازين عليك بابا، انا حتى مش لازم مخطط شلون صار. حبيبي ما يصير، شوف المخطط اخوك هو روح منا يا العايل. حبيبي، روح. حبيبي تروح شنو؟ لا اوقف، المركز وين؟ انا لازم اعيدها للدعوة. اخ يابا.